عزيزي المشاهد السيد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اهلا بكم في حلقه جديده من برنامجكم اللي بتحبوه ظرف طارئ. سنه 1982 في العاصمه السعوديه الرياض يتولد طفل بريء لعائله سوريه اصولها من الجولان السوري المحتل، والطفل ده اسمه أحمد حسين الشرع. ولما وصل لعمر 9 سنوات رجع مع أهله لبلده وعاش في العاصمة السورية دمشق. والده حسين الشرع تربطه علاقة فكرية بمصر لأنه كان ناصري وبيؤمن بالقومية العربية، لكن أحمدنا ما كانش عنده نفس توجه أبوه، وكان ليه توجه مختلف مش بس هيغير مصيره، ده هيغير مصير بلده والبلاد المجاورة. التحق أحمد بكلية الطب بجامعة دمشق، ولكن بعد الغزو الأمريكي للعراق سنة 2003 ساب كليته ودراسته وقرر قرار مصحوب بكثير من الشجاعة والأدرينالين. قرر أحمد يسافر العراق يجاهد ضد الأمريكان المحتلين، وسوريا في الوقت ده كانت ممر للمجاهدين بحكم موقعها ومشاركتها حدود طويلة مع العراق. أحمدنا قاتل مع مجموعات مختلفة ضد الاحتلال الأمريكي، وبدأت المجموعات دي تندمج واحدة تلو الأخرى مع تنظيم القاعدة تحت قيادة أبو مصعب الزرقاوي ثم خلفائه من بعده. بعد سنتين من القتال أمريكا اعتقلت أحمد وألحقته بسجن أبو غريب سيء السمعة في العاصمة بغداد. وبعدها أيها المشاهد السيد أمريكا سلمته للحكومة العراقية واللي أفرجت عنه سنة 2011. وبعد خروجه من السجن يرجع أحمد لسوريا ويقدر يجمع خلال سنة 5000 مقاتل بهدف إسقاط نظام بشار الأسد، وكان بيتبع وقتها واحدة من أكثر التنظيمات المتشددة على وجه الخليقة، تنظيم الدولة تحت قيادة أبو بكر البغدادي. لكنه اختلف معاه بعد كده، بل إن البغدادي وأصدقائه كفروا أحمد وأصدقائه واللي كان معروف وقتها باسم أبو محمد الجولاني. في بداية 2012 أعاد الجولاني تشكيل قوات جديدة تحت راية سماها جبهة النصرة لأهل الشام، وأعلن مبايعته لأيمن الظواهري زعيم تنظيم القاعدة. وفي 2016 أعلن أبو محمد الجولاني فك ارتباطه بتنظيم القاعدة وأعاد تشكيل جماعة جديدة باسم جبهة فتح الشام، وكشف يومها للمرة الأولى عن وشه. ومن وقتها قرر الشرع تحت اسم الجولاني إنه يغير أيديولوجيته، وعمل مراجعات فكرية وقال إنه ضد التكفير، وقرر التعامل مع المجتمع الدولي من أجل إسقاط نظام الأسد. المرحلة الأهم بقى كانت في إدلب لما بدأ يدخل السياسة بشكل واضح وأنشأ إدارة مدنية وبدأ يتعامل مع الواقع مش بس بالسلاح ولكن بالإدارة والخدمات. ودي كانت أول مرة يتحول فيها من مجرد مقاتل لشخص بيفكر في الحكم. من 2019 ل 2024 الراجل كان بيعيد ترتيب أوراقه وكان بيحاول يوحد الفصائل السورية المتناحرة استعدادا للحظة الكبرى، واللي جت في نوفمبر 2024 لما أطلق عملية ردع العدوان أو معركة تحرير سوريا. وخلال 12 يوم بس قدرت قوات الثورة السورية تسقط نظام بشار الأسد. وفجأة الشخص اللي كان مطلوب دوليا وأمريكا حط على راسه 10 مليون دولار بقى هو قائد المرحلة. وفي يناير 2025 تم اختياره رئيسا لسوريا في المرحلة الانتقالية. وتوالت على أحمدنا المباركات من كل الدول الغربية قبل العربية، لكن النظام المصري موقفه كان سلبي اتجاه أحمد وأصدقائه، لأنه ما كانش متخيل ان نظام بشار هيسقط وسوريا تتحرر بالسرعه دي، ولا ان قائد فصيل جهادي ممكن في يوم من الايام يكون هو قائد المرحله في سوريا. ومش اي جهادي، ده جهادي من الوزن التقيل، تريلا محمله صلب وزنها معدي 800 طن. التخبط ده ظهر على وش السيسي في اول لقائه بالشرع، وبيني وبينكم خدود السيسي المتغذيه بوتوكس دي ما بتعرفش تخبي مشاعر الحقد والكره، وكل الناس كانت شايفه ان السيسي ما كانش طايقه. طيب ليه بقى الفيلسوف بتاعنا بيكره احمد الشرع؟ وليه النظام المصري ملايينش الحديد وبارك انتصار الثوره السوريه زي ما دول الخليج عملت، الدول اللي بشار كان نايم في حضنها يا دوبك شهر واحد قبل سقوط نظامه؟ وده اللي هنعرفه مع بعض في حلقه النهارده. انا طارق حبيب وده برنامج ظرف طارق. اهلا بيك تاني ايها المشاهد السيد، واسمح لي اقول لك السيد حاف كده. السوشيال ميديا اليومين اللي فاتوا هيجانا بعد اللقاء اللي جمع الزعيم البلحاوي بتاعنا والرئيس السوري احمد الشرع في القمه الاوروبيه في قبرص، بعد ما ظهر السيسي وهو بيتعمد تجاهل احمد الشرع في اكتر من موقف. في الاول السيسي كان موجود في المكان المخصص ليه واللي هو جنب الكرسي المخصص للرئيس السوري احمد الشرع، يا محاسن الصدف. واول ما السيسي شاف الشرع جاي عليه من بعيد راح عامل نفسه بيتناقش مع قاده اوروبا وكانه
يعني بيتكلم في حوارات مهمه. وطبعا الموقف ده مفقوس قوي، السيسي اساسا بيتهته وهو بيتكلم عربي، فازاي هيتكلم انجليزي؟ وايه الحوار المهم اللي هو مسحول فيه من غير مترجم ده يا اخويا؟ فالاولى ليه انه كان يتكلم مع الشرع اللي بيتكلم عربي زيه. الشرع بقى فضل مستني السيسي يلف وشه ولا يتعامل زي الناس الطبيعيه علشان يفتح معاه حوار او اي حاجه، بس السيسي فضل عامل زي الست المطلقه اللي شافت طليقها صدفه وفضل مديله ظهر. الشرع يبدو انه اتحرج، راح ماسك الورق اللي قصاده كده وعامل نفسه اكنه بيراجع الورق اللي معاه وكانه مراجعه نهائيه قبل الامتحان. لكن المشهد ما خلصش هنا، لان القاده لما قاموا ياخدوا الصوره التذكاريه جه حظ السيسي التاني انه يقف جنب الشرع. يا محاسن الصدف تاني. فراح السيسي تاني واقف وعمل نفسه عبيط. لا، عمل نفسه ليه؟ يعني احنا عارفين اللي فيها. المهم هنا احمد الشرع قرر يكسر حاجز الجليد وراح جرر معاه كلام وفتح بينهم حوار قصير بقى محور حديث الاعلام العربي. طبعا لجان السيسي اول ما الفيديو طلع فضلوا يوصفوا لنا الكاريزما بتاعه الفيلسوف بتاعنا، وشوف مش معبره وايه مش عارف ايه، والسيسي بقى حسين فهمي في اغنيه سعاد حسني بتاعه يا واد يا تقيل. وعلى الناحيه الاخرى طلع عندنا اعلاميين زي عمرو اديب وقالوا الدنيا وردي والحديث ودي وبيكلموا بعض عادي، اخرجوا انتوا منها اعداء الاستقرار، وكان ناقص يهتف السيسي والشرع ايده واحده. يا ريس الموضوع كذا واحنا عايزين نعمل، والرئيس ينصت بطريقته المعتاده، بيستمع باشا وحديث ودي جدا ما فيهوش اي حاجه. شايفين حركه ايد الرئيس؟ خلاص خلصنا من الموضوع ده. اطمنتوا ان هم كلموا بعض، ربنا كرمكم واطمنتوا وخلاص. وهنا بقى يجي دوري ايها المشاهد السيد علشان اقول لك وجهه نظري في اللقاء ده، واللي بسببه جات لي فكره هذه الحلقه العظيمه اللي انت بتتفرج عليها دلوقتي. والسؤال اللي عايز اجاوبك عليه يا سيد، هل السيسي فعلا طنش الشرع ولا الشرع اللي طنش السيسي، ولا هما الاثنين طنشوا بعض، ولا الدنيا تمام زي ما قال لنا عمو الاقرع؟ بصراحه يا سيد البلح الكاريزما بتاعتنا هو اللي طنش الرئيس السوري زي ما وصفت لك الفيديو كده في المقدمه، والشرع هو اللي جر معاه كلام. طيب ليه بقى يعني ليه نديله بوز وبيعاملوا معامله المطلقه المقموصه من طليقها؟ والله علشان نفهم ليه السيسي تجاهل احمد الشرع بالشكل ده لازم نطلع بره حدود القصه دي، لان الموضوع مش مجرد رئيس شاف رئيس فطنشه، ولا بروتوكول اتلخبط، ولا كاريزما زي ما اللجان بتاعتنا بتحاول تبيع للناس. الموضوع اعمق من كده بكتير. ظهور احمد الشرع قدام اي قياده سياسيه مصريه حاليا وبالذات قدام السيسي نفسه بيمثل مشكله نفسيه وسياسيه كبيره جدا. احمد الشرع بالنسبه للنظام المصري مش مجرد رئيس سوري جديد، ده صوره مركزه لكل الكوابيس اللي الدوله المصريه بتحاول تهرب منها بقالها سنين. انت قدام شخص عاش مطارده وسجون وحروب وصراعات، وفي النهايه وصل لمرحله انه يقف راس براس قدام السيسي على نفس الترابيزه، والعالم بيتعامل معاه كزعيم سياسي شرعي ممثل لبلده. يعني باختصار الشرع بيجسد فكره اللي اتقال عليه مستحيل ولكن بقى ممكن يحصل عادي. وهنا هي الازمه الحقيقيه. النظام المصري من 2013 بيبني سرديته وشرعيته على ان اي معارضه معناها فوضى، واي تغيير معناه خراب، واي حد خارج المنظومه يا اما ارهابي يا اما عميل يا اما خطر على الدوله. وفجاه يظهر نموذج مختلف، شخص ليه ماضي مش عادي، ماضي بيجسد كل حاجه السيسي بيحاربها من 2013 لحد دلوقتي، ولكن رغم كل ده قدر يتحول لرقم سياسي ويتعامل مع العالم ويبقى حاضر في القمم واللقاءات الدوليه، فوجوده لوحده بيهز الروايه دي. يكفي مثلا لقطه ترامب وهو بيرش له البرفان في البيت الابيض، او هو قاعد قصاد سجانه في لقاء ودي بينهم وهو منتصر. علشان كده رؤيه الشرع حي وحر وموجود في المشهد الدولي مش حاجه مريحه بالنسبه للسيسي، فما بالك بقى لما يبقى مش مجرد معارض في المنفى او قائد فصيل سابق، لا ده رئيس دوله له اعتراف وعلاقات بتتحسب مع اطراف دوليه واقليميه مختلفه. الشيء ده سيد يا صاحبي بالنسبه لاي نظام قائم على فكره القفل الكامل للمجال السياسي زي النظام المصري نموذج مزعج جدا، لانه بيفتح في دماغ الناس سؤال بسيط وخطير: طب ما يمكن في طريق تاني؟ مش يمكن في بعد نفسي اكبر من السياسه نفسها؟ السيسي ونظامه اتعاملوا لسنوات مع نموذج بشار الاسد باعتباره نموذج الصمود بالقوه، يعني امسك البلد بالحديد والنار، خوف الناس من البديل وتفضل تقول يا انا يا الفوضى. لكن سقوط النموذج السوري القديم وصعود الشرع لخبط المعادله كلها، لان بشار ما بقاش المثال اللي تشوفه وتقول عليه بص صمد ازاي، بالعكس بقى مثال على ان اقوى الانظمه الامنيه ممكن تقع في ايام معدوده. والموضوع كله بيرجع للميزان
الميزان الدولي. يعني لما الوضع الاقليمي ما بقاش بيدعم بشار بعد حرب غزة وتورط ايران وحزب الله في الحرب، فكان سقوط نظام بشار فيه رضا دولي، وكان احمد الشرع هو الشخص الاجهز للمرحلة. ومن هنا مجرد وجود الشرع في وش السيسي بيبقى تقيل، لان بيفكروا ان النموذج اللي كان شايفه قابل للاستمرار للابد مش مضمون. ولو النموذج ده وقع في سوريا بعد عقود من الحكم الامني والعسكري، يبقى السؤال الطبيعي مين قال ان اي نموذج مشابه محصن من نفس النهاية؟ عندنا كمان نقطة فكرة التوريث او استمرار النفوذ داخل نفس الدائرة. بشار الاسد بالنسبة لكتير من الانظمة كان مش بس رئيس مستبد قدر يستمر، لكنه كان دليل على ان الحكم ممكن يتورث داخل منظومة عسكرية امنية، وان عيلة واحدة ممكن تفضل ماسكة الدولة. لكن لما النموذج ده يقع واللي يطلع مكانه شخص كان خارج المنظومة دي بالكامل، يبقى ده بيضرب اي خيال سياسي عن استمرار نفس البيت او نفس الدايرة في الحكم. والكلام هنا ممكن يكون عن محمود السيسي اللي فجأة بقى ترند وفي كلام عن تلميعه علشان يظهر، وكمان مسيطر بالكامل على جهاز المخابرات. الازمة التانية في احمد الشرع انه مش داخل المشهد كواحد مرتبك او محتاج اعتراف باي ثمن، بالعكس كل مساره السياسي بيقول انه الشخص بيعرف يتفاوض ويتحرك ويقرا اللحظة. يعني لو قعدت معاه غالبا هيفتح معاك مساحة ويحاول يتواصل معاك لحل، وهيتعامل معاك بلغة المصالح، وده طبع شامي تجاري بالمناسبة. والطبع الشامي ده اللي بياخد ويدي معاك ممكن يكون مقلق لقيادات متعودة ان هي اللي تحدد شروط اللعبة، وهي اللي تدي وتمنع، وهي اللي تبلف قبل ما تتبلف. يعني النظام المصري ممكن يبقى شايف ان القعدة المريحة مع شخص زي احمد الشرع مش مضمونة، مش لانه هيعمل حاجة خارقة، لا، لكنه سياسي براجماتي، بيعرف يبيع ويشتري في السياسة، بيعرف يحول اللحظة لصالحه. وهنا يبقى الحل الاسهل انك ما تديلوش المشهد اصله، يعني ما تديلوش صورة طبيعية، ما تديلوش سلام دافئ ولا حوار مريح، وخلي فيه مسافة موجودة ما بينكم. وده كان موجود من اول لحظة زي ما حكينا في اول الفيديو. لكن الازمة الاكبر من كل اللي حكيناه ده بقى في رأيي الشخصي مش ماضي الشرع ولا مهاراته السياسية، لكن في النموذج اللي بيحاول يقدمه لسوريا الجديدة. احمد الشرع على الاقل في صورته الحالية بيحاول يقول ان الدولة السورية مش جيش وملحق بيه شعب، لا، بيحاول يقدم سوريا باعتبارها للسوريين نفسهم بكل طوائفهم ومكوناتهم وتفاصيلهم، وان الجيش جزء من الدولة مش الدولة هي اللي جزء من الجيش. ودي نقطة حساسة جدا في المقارنة مع النموذج المصري، لان الدولة المصرية من يوليو 52 لحد النهاردة اتبنت على مركزية المؤسسة العسكرية في تعريف الدولة. الجيش هو العمود، هو المركز، هو الاصل، وباقي المجتمع بيجي بعدين. حتى اللغة السياسية والشعبية عندنا في مصر مليانة بالمعنى بتاع الجيش هو الحامي، هو الاب، هو الذكر، هو اللي ماسك السلاح، والشعب كل اللي عليه انه يستنى ويستحمل ويسقف. اما بقى النموذج اللي الشرع بيحاول يقدمه فهو مختلف. السلاح في ايد الدولة لكن من غير هوس ان المؤسسة المسلحة هتبقى فوق الجميع. الجيش جزء من كل، مش الكل اللي بيبتلع بقية الاجزاء. ومصالح سوريا في خطابه مش معناها مصالح الجيش السوري فقط، لكن مصالح السوريين عموما. وده نموذج لو اتثبت ونجح هيبقى مزعج جدا لاي دولة قائمة على فكرة ان الجيش هو الدولة. وعشان كده رفض الشرع او البرود تجاهه مش سببه الحقيقي انه ليه ماضي جهادي او كان مصنف ارهابي. يعني الدول طول عمرها بتتعامل مع ناس ليهم ماضي دموي او عنيف لما المصالح تفرض كده. ومصر نفسها دخلت في اتفاقات وعلاقات مع قادة اسرائيليين كانوا في الاصل جزء من عصابات ارتكبت مذابح ضد الفلسطينيين، وبعد كده بقوا رجال دولة واتعاملت معاهم اتفاقيات. فالقصة مش قصة ماضي فقط، الماضي ده جزء من القصة، ولكن الحقيقة هي ان الشرع بيمثل امل مختلف عن المسار المصري بعد 2013. في سوريا في محاولة لتقديم صورة بلد خارجة من خراب كبير وبتحاول تجمع شتاتها، والعالم مستعد يساعدها تقف على رجليها. لكن للأسف في مصر فالصورة اللي بتتقدم للعالم مختلفة. اقتصاد متعب، ديون، أزمات، شعب مضغوط، ورسالة ضمنية للخارج تقول ساعدوني بالقروض والدعم لأن الانهيار هيبقى مشكلة عليكم انتوا كمان. وده الفرق اللي بيخلي المقارنة مؤلمة. حتى لو المشهد السوري مليان تحديات ومخاطر ومشاكل، لكن في خطاب عن بداية جديدة. لكن في مصر خطاب السيسي قايم على التخويف، لو مش انا هتيجي الفوضى، لو مش انا اللاجئين هيطلعوا عليكم، لو مش انا الارهاب هيرجع، والاخوان هتقول لكم بخ، والكيانات الفضائية هتنزل تخطف الهرم. علشان كده احمد الشرع هنا مش مجرد رئيس دولة تانية، لكنه بيقف كنقيض رمزي للنموذج ده. ومن هنا نفهم تجاهل السيسي، لانه مش صدفة ولا حركة بروتوكولية، ومش علشان السيسي تقيل ومش معبره. التجاهل هنا محاولة للهروب من معنى الصورة، لان صورة السيسي هو بيتعامل طبيعي مع الشرع ممكن تتقري على انها اعتراف ضمني بنموذج كان النظام المصري بيحذر منه طول الوقت.
شخص خارج المنظومه ومتهم ومطارد في مرحله ما ممكن يتحول في لحظه سياسيه معينه الى زعيم معترف بيه، لكن الشرع فهم اللعبه. عشان كده لما وقف جنب السيسي في الصوره التذكاريه ما سابش اللحظه دي تعدي بصمت، هو اللي فتح الكلام، ودي حركه ذكيه لانها بتكسر التجاهل من غير صداع. كانه بيقول انت ممكن تتجاهلني لكن مش هتقدر تلغيني من المشهد، انا موجود واقف جنبك والكاميرات شايفه والعالم شايف. علشان كده اللقطه وجعت ناس وخلت ناس تفرح وناس تتوتر، لانها ببساطه مش لقطه عن سوريا ومصر بس، لكنها لقطه عن سؤال اكبر: هل المنطقه كلها داخله على مرحله جديده؟ وهل الانظمه اللي عاشت سنين على تخويف شعوبها من البديل هتقدر تكمل بنفس الخطاب بعد ما البدائل بدات تظهر في اماكن تانية؟ الخلاصه يا عزيزي المشاهد السيد، واسمح لي تاني اقول لك سيد حاف كده، ان السيسي ما تجاهلش الشرع لانه مش مهم، بالعكس تجاهله لانه مهم زياده عن اللزوم، تجاهله لان وجوده محرج ليه، قصته محرجه، صورته كرئيس دوله محرجه. السيسي شايف فيه المعارضين اللي في الخارج اللي اتهمهم بالارهاب، والمعارضين اللي في الداخل اللي حابسهم في معتقلاته بقالهم سنين وبيدورهم في قضايا. السيسي شاف قصاده الرئيس مرسي اللي قتله، وحازم صلاح ابو اسماعيل اللي حبسه، شايف فيه كل معارض موجود بره بيعرض نفسه كبديل للسيسي. والسؤال الاهم: لو احمد الشرع بكل ماضيه وتعقيداته قدر يتحول من مطارد الى رئيس، فمين قال ان التاريخ واقف عند السيسي؟ بس كده، لو استفدت انشر الحلقه دي ما بين صحابك وحبايبك، خليهم هما كمان يستفيدوا، وما تخليهاش تقف عندك يا سيد. وشرفنا باللايك بتاع معاليك والاشتراك في القناه لو لسه مش مشترك علشان اليوتيوب يحس بينا، وتابعنا على الانستجرام علشان تشوف وشي اكتر ما بتشوف اهلك. وهشوفك تاني ان شاء الله الجمعه الجايه الساعه 9 في حلقه جديده من برنامج ظرف طارق. ما تتاخرش عن 9، بنبتدي من غيرك عادي. يلا مع السلامه يا سيد.